بس معلش لو انت كرامتك وجعاك قوي، فين كرامتك وانت هادر حق بني ادم؟ برضه مي احنا ما اتكلمناش معاه. ليه الزوجه لما بتغلط ممكن تسامح وكل الناس تيجي عليها ان الراجل ده غلط؟ زي ما قلت لك، ايوه، انا زي ما قلت لك في الاول، لان هو ممكن في الاخر يحل المشكله دي كلها يقول لها هتجوزها. فانا ما غلطتش، انا ما عملتش الحرام. او ان هو لو هو ما ينفعش يتجوزها مراته تسامحه، او ان مراته تسامحه، وده نادرا في الشعب بتاعنا على فكره. لا ده حاليا بس، او حاليا ماشي، بس هي دايما تقول لك طالما خني خلاص ما ينفعش اعيش معاه. بس دلوقتي احنا بنتكلم بقى في مشكله سين. احنا بنزايد على بعض النهارده يا محمد، بمعنى بنزايد على اخلاق بعض، بنزايد على ضغط بعض. انا مضغوط على عيني وعلى راسي، واللي قصادك ذنبه ايه؟ انت بتروح الشغل الصبح لازم تكون وانت مضغوط مربي دقنك ومكشر وشك 14 في 14 كده، ونازل الصبح تضرب في صحابك في الشغل، ولا بتحترمهم وبتحترم شغلك ولازم تبتسم عشان فلوس؟ تمام. صح؟ طب ولما بتيجي تخش البيت ما بتحترمش ده ليه عشان نكمل مع بعض؟ ما بتحترموش ليه؟ ليه ما بتحطش وقت لولادك ووقت لمراتك؟ ليه الدنيا هتاخدنا ونكربج على وشنا يعني؟ دي حاجه بسيطه، ان انت تفتكر ان انت معاك شريك، مش كرسي ولا مش حاجه في البيت معايا وخلاص، ولا خدامه. ده انت الخدامه لما بتجيب حد يخدمك، ديننا قال لنا ان احنا لازم نحترمه، وانت لوحدك هتقول لها كتر خيرك النهارده تعبتي معانا. انت ما بتقولهاش لمراتك في البيت. انت ما بتقولهاش لمراتك في البيت. يعني انت شايفه ان التقصير هنا من تقصير الزوج؟ ايوه طبعا، الزوج قصر والزوجه ضعفت، تتحمل ضعفها، المجتمع مش هيرحمها، ملهوش رحمه عندها. ده لو راضى كمان يديها اولادها، المجتمع مش هيسمح انها تاخد ولادها لانها زوجه ما هو كرشها عند اهلها، غير امينه على اولادها. ما هو كرشها وخد الولاد بالفعل. دي من وجهه نظره ومن وجهه نظر المجتمع، لكن هو مش ربنا غفور رحيم يعني انت الحل الوحيد دلوقتي يا مي ان هو يسامح لو يقدر، بس احنا مش لازم نبقى عارفين. طب هي تكفر ازاي؟ هي تكفر ازاي؟ دي توبه بينها وبين ربنا بيقبل خلاص. هي قالت انا كفرت وهاخد فلوس وهطلع عمره من بابا، مع ان بابا ايه الموضوع ملوش علاقه بالعمره يعني. هي ناويه تروح وعايزه تعمل كل ده. خلينا واقعيين، هي ايه علاقه ان احنا ممكن تكون بتصلي وتضعف؟ متفق معاك، ماشي ماشي. علاقة. لا هي عشان هي اول مره تغلط او اول مره تضعف. ما هو معلش خلينا واقعيين، ما هو في ممكن وانت واحد مثلا لما تغلط تشتم واحد صاحبك، ولما تغلط تموته، ما هو ده برضو اول غلطه ليك. ما هي دي برضو اول غلطه، بس درجات. تمام. احنا وصلنا لبعض ده ليه؟ مفيش صاحب، مفيش اخوات، مفيش زوج، هي كانت وحيده بكل المقاييس. يعني انت مشفقه عليه؟ ايوه طبعا، لان وخلي بالك بقى، احنا الصحاب دلوقتي السوق كلنا بنشجع بعض، يعني تلاقيها متجوزه ومصاحبه عادي، فكلمه عادي اللي بقت في بق الناس خلينا عادي. انا لو مش لاقيه اللي زيي مش هعمل زيهم، لكن لو لاقيه اللي يقومني، ما اختار الصديق قبل الطريق. تمام. مش هقول لك اخواتي، لان مش كل الناس رباطهم الاخوي عالي، مش هيشتكي له، هيروح لواحد تاني خالص يشتكي له. وايه يعني طالما محدش عارف؟ دينا بنفضفض عن نفسنا، والله العظيم الكلمات دي بتطلع من ستات. تمام. ايوه بتغير مود، بتلاقي حد يطبطب عليها. والنهارده على فكره الشباب اللي مش متجوزه بيحبوا الستات المتجوزين بلا مسؤوليه. هو بيفتكر ان هي ست ذو خبره وست ضعيفه ومش هتربطه بجواز. هو كان طول الفتره بيقول لها اتطلقي وانا اتجوزك. ايوه وهي مش برياله خلي بالك، بس هي ضعيفه. هي عايزه تسمع ده، انا محتاجه اسمع ده. هو انت لما بتكون عطشان لو حطوا لك ميه مجاري مش هتشربها؟ القطربه دي مش هتشربها؟ هتتشرب ميه مجاري، وانا عارف انها ميه مجاري. وممكن كل يوم انام اعذب نفسي وانب نفسي، بس الشيطان بقى وحلاوه اللذه اللي هي لذه الحرام. لذه الحرام دي ربنا يكفيك شرها يعني. ونعم بالله. بس فين بقى في ال 12 سنه؟ اكيد يعني ما صاحبتهوش في يومين وليله يعني، اكيد مثلا قعدنا سنه واحنا قاعدين بنحاربه، لانها زوجه عندها اولاد وعندها ارتباطات وعندها ما خنتش قبل كده وكان عندها فجوه. ففين في السنه دي فين الباشمهندس؟
فين؟ حسيتش ازاي ان مراتك متغيره؟ انت تسال عنها. وجهه نظر تحترم، هي بس يعني خرجت من باب البيت قابلته قالت لك رايحه فين؟ اذا كانت هي ست مش بتشتغل. ايوه، ما هو طول النهار بره، هو بينزل الصبح، بتقول لي بينزل الساعه 8 بيرجع الساعه 8 ونص 9 مفيش بالليل. كلام يعني. احنا يعني هي نزلت في الفتره اللي هو فيها مش موجود، يا سيدي الولاد بقى كتر في المدرسه ألف في خيره، الحضانه. كتر الف خيره. ما بطمنش على الست اللي قاعده في البيت ليه؟ بالحب مش بالعافيه. ايوه ما انت لسه بتقولي اهو الطبطبه والسوشيال، يعني هتقول له عند صاحبتي، عند ماما، عند اي انا حاجه. اللي خليتها تكذب. قالت لي مره والتانيه. هو عيب الراجل اللي ما عندوش قانون الاستشعار بتاعت الست. الست بتشم جوزها مجرد ما بتكون. خلي بالك والله بيشموه. تمام. اول ما يبتدي كده يغير البرفيوم بتاعه. خير يا باشا. صباح الخير. صح. الوانه بتتغير. الراجل بيتعمي بيتجوز كون اسره يتلهي في الشغل حتى بينسى نفسه هو كبني ادم. انت كنت فين؟ هل انت بقى انت كمان يعني لاقي اللي يطبطب عليك بره؟ جايز. يبقى جايز. ده كلام. احنا الاثنين غلطنا، فلازم احنا الاثنين نسامح بعض. لو انت بقى شخص ملتزم وكنت بتراعي ربنا وهي اخطأت، يا تغفر لها خطأها وتغفر لنفسك ان انت ما شفتهاش. هو ما شافهاش بس هو عرف. لا ما شفت، ما هو معلش بقى هو عرف ولا عن طريق مين؟ ايا كان، هي ما حكيتليش عرف ازاي. والله العظيم هو احنا لينا دين واضح. لينا دين واضح في الموضوع ده بالذات، ان لازم 4 يشوفوا. اي بس هي اعترفت، هو لما سالها هي خلاص بقى الموضوع بالنسبه له منهي. بس ماشي، هي اعترفت وما ينفعش ان احنا نكمل مع بعض والموضوع منتهي. بس هو كموضوع كبير هو مشترك، لازم نراعي بعض في البيت. انا دي وجهه نظري، ان احنا عايشين مع بني ادمين مش حيوانات او الات. ليها حقوق وواجبات. لو الراجل بيعرف ينفذ بره والمجتمع بيسمح له بده، تمام. الست ما بتقدرش. ده من الظواهر الجديده اللي احنا هنشوفها، ان ده يبقى عادي وهو مصرح بيه. ما هو انت بتغلط وانا بغلط، ما هو ده من الخيبات اللي احنا عايشين فيها. دلوقتي الستات بقى تقول له هنتقم منك. المساواة. لا هنتقم منك، اللي انت عملته انا هعمله. زيك. خلي بالك، ما هو في كمان بتطلع ناس دلوقتي بتطلع تقول لك المساواه، انا زيه. هو خاني فانا هخونه واردها له. ايه الكلام ده؟ فين عند دين مين؟ واحنا قاعدين يعني الدنيا بتوسع مننا كده واحنا مش عارفين نلمها. انت يعني انت مضطهد من كل الجهات، في التلفزيون وفي الافلام، قول لي مسلسل بيجي الست ما بتخونش جوزها والدنيا بتمشي والحياه بتمشي عادي. ده رمضان اللي فات كله كان ما شاء الله يعني. ما انت مضطهد. تتفرج على برامج بتطلع ستات ما شاء الله بباع عالي كده، تفضل تصوت لك في زيك المساواه. طب يعني خدي بالك برضه كده السوشيال عليها عامل كبير قوي، لان هي بتوصل للناس ان في ستات كتير خاينه. ايوه طبعا. فبقت الناس او الستات التانية بتشوف ان الموضوع عادي. أيوة. طب يعني خدي بالك ان انا وانتي برضه طالعين في سوشيال. أيوة. طالعين بنقدم برامج. طب بس احنا يعني سيبك مننا، احنا هنقدم محتوى او بنتكلم في مشكله بنحاول نحلها. بس اللي بيتصدر دلوقتي غلط. احنا ترند، خلي بالك. ما احنا مش ترند. انا ممكن اقوم نتكلم دلوقتي ونقول لك مي بتقول ان الست دي مش غلطانه. ده الترند بقى. ده الترند بقى، يلا بينا. ونرجع نقول لا من حقها، طب ما هو سايبها، طب ما هو عامل، طب ما انا قلت الكلام ده. تمام. بس غلطتها. لكن انا لو عايزه اطلع ترند هطلع عكس التيار، ويمشي بقى ورايا ناس كتير، وناس تشتمني وناس تحبني وناس تكرهني وناس تتماشى معايا. احنا النهارده عندنا سوق للغلط، خلي بالك. صح. في سوق للغلط ومنتشر جدا. صح. احنا بنسوق الغلط على انه خلاص بقى شيء طبيعي. صح. وده اللي بيخلينا بننحدر باخلاقنا. ما بقاش في اخلاق، ما بقاش في وعي. بقى في انحلال طول النهار. عادي، كلمه عادي اللي بقت منتشره طول النهار. كل ما حد يكلمك يقول لك عادي. بتكلمي مين؟ فلان الفلاني، عادي، زميلي، مش عارفه ايه. يعني مش ده المنطقي يعني. ومعلش يعني، طب ما انت اولادك بيبقى الباشمهندس ده سايب المدام وهي بتودي دروس وبتروح وبتيجي وبتعزق وبتعمل عشان هو بيدخل دخل ده بيدخل دخل. صح؟ ده دوره. على فكره ده مش دوره لوحده، ده ربنا خلقنا. ايوه ماشي، هو ده دوره. ماشي، بس لازم اباشر.
برضه مي انا شايفك متحامله جدا عليه وشايفه ان هو اللي مقصر. ايوه طبعا. انا هو شايف مش ان هو شارك. ما قصرش على فكره. ليه ما قصرش؟ لان هي قالت إحنا هو ما قصرش، هي قالت هو ما قصرش. معلش، هل احنا النهارده بنتكلم عن شيء مادي ولا شيء معنوي؟ الاثنين. هو ماديا ما قصرش، ومعنويا ما قصرش. والله تبقى هي ست تستاهل ضرب الجزمه لو معنويا ما قصرش. يعني هو معنويا ما لو قصرش، هي هي قالت معنوياً كل ما مشكلته ان قالت هو عصبي شويه، كان بيضغط عليا شويه، لكن هو ما كانش مقصر معانا خالص. ما قصر ماديا ولا معنويا؟ الاثنين، هي حسبتها اوبن. لا ما ينفعش. ما مع احترامي لحضرتك ما تبقاش انت مراعيني وانا عايزه الاوفر، مش مراعياك. لكن لو انت مدخل لي ماديا بس، يبقى انت اللي مقصر معايا معنويا، يبقى في نقطه بوينت واقع. لكن لما انت تكون مثلا العادي عايشين حياتنا عادي بس موازن الدنيا، حضرتك عايزه اوفر زي سن المراهقه، لا تعالي اسمعيني، ده انت عايزه مشنقه. تمام. ما احنا مضغوطين احنا الاثنين مع بعض. يا اما هو ساب لها الفراغ المادي ريحها ماديا زياده لدرجه ان بقى عندها فراغ. مع فبدات تشوف حاجه تانية. انا بقوم من النوم عندي بيت وعندي ولاد وعندي مسؤوليات وعندي تدبير فلوس على قد البيت وبنوفر من هنا لهنا. لو انا كل ده متوفر لي وطول النهار من البيت للنادي ومن النادي للبيت، عندي فراغ، عندي سواق بيودي الولاد التمرين، مش انا اللي بجري في المواصلات اروح، انا هرجع تعبانه مش قادره افتح الموبايل اصلا. تمام. ما هو ساعات، ما هو يعني الماديات والرفاهيه الزياده بيجيبوا مشاكل، والضغطه الزياده بدون معنويا بتجيب مشاكل. الوسطيه دايما حلوه. هي تعمل ايه؟ هي حاليا مضطره انها تواجه المجتمع بقوه. غلط وبتحاسب. صح. لازم تكون قد الغلطه. لو ما كنتش وحسابها ان هي هتسيب البيت وهتسيب الولاد وهتتنازل عن كل حاجه. ليه هي كانت فاكره انها ممكن تعمل كل ده لا هي شايفه انه على الاقل، يعني على الاقل يعملها المعامله، لو بالعكس انها كانت هتوري له ولاده، هو حارمها خالص بالولاد. لا دينيا ما ينفعش. لا هي بتتكلم ان حتى اشوف ولادي، مش امينه عليهم من وجهه نظر المجتمع. تمام. وخصوصا ان انت اعترفت. لا هي اعترفت. طب خلاص، هي اعترفت. يبقى اتحمل زي ما انا قويه وست ب100 راجل، اكمل بقى. اعترفت اكمل، اواجه المجتمع بالمشكله ومواجهه المشكله دي من ضمن التوبه. صح. انا من وجهه نظري ان انا من ضمن توبتي ان انا اتحمل اخطائي لحد ما يبان العكس، انها غلطه مش تمادي. ما هو على فكره أعتقد ممكن هتوصل معايا الاثنين. يا اما في ناس بتبقى ضعيفه في اتجاه في مواجهه المجتمع وبتبتدي تضعف وتمشي في التيار ده، لان كل انا مضطهد وكده كده كده انا ما. يا اما ناس بتواجه وبتقف وبتقول انا غلطت بس مش هكرر الغلط تاني وهواجه المشكله واثبت العكس ونرجع تاني لصوابنا. هي ربنا معاها بقى. هتاخد المشكله وقت، لكن انا هثبت للناس ان انا غلط وكان معايا شركاء في الغلط ده ساعتها. لكن لو انا اوريدي انسان ضعيف بقى وهستسلم وهعيش، يبقى انا هيقولوا كتر خير جوزها. ابسط كلمه هتتقال، ما هي اصلا كده، كتر خير جوزها. تمام. على فكره انا زي ما انت عندك مشكله زي دي، انا بشوف ستات فعلا اوريدي كده وعندها استعداد. بص هي زعلانه انها تتخلت عن عيالها، انا عندي ناس اوريدي اتخلت عن عيالها تماما، ده مجرد انها تعيش قهوه. ده مرض. ايوه. لكن انا اقول انا عايشه 12 سنه في عفه وجات لي غلطه او نزوه، فالله يكون في عونها يعني. الله يكون في عونها. طيب يا سين، سمعتي رأي مي. رأيي أنا الشخصي إن يعني ربنا غفور رحيم، ربنا ولا هيحاسبك. كده كده أنت هتتعاملي مع المجتمع، خلاص أنت بالفعل غلطتي زي ما قالت وزي ما كلنا مقتنعين إنك غلطتي. حاولي بقى تواجهي الناس، حاولي تبعدي شوية. ولادك كده كده هيكبروا إن شاء الله وربنا يخليهم لك يا رب. يعني هم هيسامحوا، هم مش هيسامحوا، سيبي الموضوع للأيام. ولادك هيعرفوا ان باباهم كان مقصر في اللحظات اللي انت ضعفتي فيها، بس هم ولادك هيجوا لك في الاول وفي الاخر. مفيش ابن بيكره امه او ابوه، هيجوا هيسالوا، الايام هتنسي. بس انت اهم حاجه يعني توبي لربنا، قربي من ربنا اكتر من كده.
هي غلطه وانت هتتحاسبي عليها، سواء في الدنيا او في الاخره. وفي الاخره ما حدش فينا هيقدر يكون معاكي، هو ربنا غفور رحيم زي ما قلت لك. ما عنديش حاجه تانية اقدر اقولها لك اكتر من يعني الحمد لله على كل شيء، قدر الله ما شاء فعل. حياتكم انتهت لغايه هنا مع بعض، ما تحاوليش ترجعي تاني، لان هو مش هيرجع تاني الا لو هو بالفعل عنده القدره ان هو يسامح. ابدأي واجهي بقى، ابدأي واجهي وابدأي ابعدي شويه عن الناس، وربنا معاكي. شكرا، ولو عندك اي تعليق اي اتصال تاني انا تحت امرك. شكرا ليكم يا جماعه.